النور تجلت وشموس السعد أطلت وليالي الأنس تنادي أهلي صحبي فقعة ما أحلاها بشرى تسقي مسعاها بتخرجنا أبواي إليكم أهدي فرحا في الروح لا إله إلا الله. ثم فيها غيم يسقي وجداني فلكم طال الجهد وكم قاسى قلبي وتعلم حتى فاح أعواما مرت عشناها أياما لسنا ننساها واليوم نلبي لنداها بشهادات وتفاني